الحمد لله مجيب دعوة المضطرين وكاشف كرب المكروبين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله جل وعلا، فبالتقوى تفتح الأبواب المغلقة، فبالتقوى تفتح خزائن السماوات وتستخرج كنوز الأرض، بالتقوى تفتح الأبواب المغلقة وتتوالى الأرزاق المباركة. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. عباد الله، إن من حكمة الله سبحانه ألا يديم عباده على حالة واحدة، بل يتعهدهم بالشدة والرخاء، ويبتليهم بالسراء والضراء حتى يقبلوا إليه ويتضرعوا بين يديه. ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. عباد الله، قد رأيتم الواقع المرير وقاسيتم البلاء الكبير، وهو تأخر نزول الغيث عن إبانه، وقحوط المطر وعدم مجيئه في أزمانه. ولا ريب عباد الله أن سبب ذلك هو معاصي الله ومخالفة أمره بترك الواجبات وارتكاب المحرمات، فإنه ما من شر في العالم ولا فساد ولا نقص ديني أو دنيوي إلا وسببه المخالفات، كما أنه ما من خير في العالم ولا نعمة دينية أو دنيوية إلا وسببها طاعة الله تعالى وإقامة دينه. قال الله تعالى: وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. قال علي رضي الله عنه: ما نزل بلاء إلا بذنب، ولا رفع إلا بتوبة. وفي الحديث: إن العبد ليحرم الرزق بالذنب يصيبه. وقال تعالى: ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض، ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. وروى ابن ماجه في سننه من حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما وفيه: ولا نقص قوم المكيال إلا ابتلوا بالسنين وشدة المؤونة، أي الجدب. وما منع قوم زكاة أموالهم إلا منعوا القطر من السماء. وما منع قوم زكاة أموالهم إلا منعوا القطر من السماء، ولولا البهائم لم يمطروا. فقوله صلى الله عليه وسلم: وما منع قوم زكاة أموالهم إلا منعوا القطر من السماء، واضح في أن لهذا الذنب خصوصية في منع القطر من السماء، فإنه من أعظم الذنوب، لأن الزكاة أحد أركان الإسلام، وهي قرينة الصلاة في كتاب الله. فكم من الناس من لا يؤدي الزكاة المفروضة، إما بخلاً أو جهلاً ببعض تفاصيل الواجب من الشروط كالنصاب وغير ذلك. وقوله: ولولا البهائم لم يمطروا،
يدل على أن ما ينزله الله تعالى من المطر في بعض الأحيان رحمة للبهائم التي لا جرم لها. ويشهد لهذا ما رواه أبو يعلى والبزار من حديث أبي هريرة رضي الله عنه: مهلا عن الله مهلا، فإنه لولا شباب خشع وبهائم رتع وأطفال رضع لصب عليكم العذاب صبا. فعلى من يقتدى بهم خصوصا وسائر المسلمين عموما أن يتقوا الله، فإن بتقواه دوام الخير الموجود واستجلاب ما عند الله من الفضل المفقود، وأن يعتنوا بهذا المقام وأن يراعوه حق رعايته في أنفسهم وفي من تحت أيديهم علما وعملا، ويأمروا بالمعروف وينهوا عن المنكر. فالتوبة يا عباد الله تفلحوا وتنجحوا وتستقيم أحوالكم وتصلحوا. وابذلوا الاستغفار للكريم الرحيم وحده، إذ أوصى به نوح قومه بقوله: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. وأوصى به هود قومه في قوله: ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين. وأوصى به صالح قومه في قوله: لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون. وأوصى به شعيب قومه في قوله: واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه إن ربي رحيم ودود. ولقد أوصى الله نبيه محمد صلى الله عليه وسلم بالاستغفار في قوله: فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات. وجاء في الحديث الذي رواه الإمام أحمد والترمذي والنسائي أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن المؤمن إذا أذنب كانت نكتة سوداء في قلبه، فإن تاب ونزع واستغفر صقل قلبه، فإن زاد زادت. فذلك الران الذي ذكر الله في كتابه: كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. أيها الناس، لا غنى للبلاد ولا للعباد عن المطر، فبدون الماء يموت كل شيء، وجعلنا من الماء كل شيء حي. فتأمل في حالك بدون ماء، فإنك بدون الماء تموت عطشا. فالنبات الذي تأكله إنما ينبت ويعيش بالماء، واللحوم التي تتناولها إنما تعيش على الماء، فبدون الماء يموت كل شيء. فكم نحن بحاجة إلى إدراك هذه النعمة علينا. يقول سبحانه مبينا ذلك في كتابه: الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. ألا فارجعوا إلى ربكم بالتجرد والتخلص من حقوق الله التي له عليكم، واخرجوا من جميع المظالم التي عند بعضكم لبعض، وأكثروا من الاستغفار بقلب حاضر يقظان معترف بالذنوب مقر بالتقصير والعيوب، وأديموا التضرع لرب الأرباب يدر عليكم الرزق من السحاب.
أحسنوا إلى المحاويج وارحموهم يحسن الله إليكم ويرحمكم بغيث السماء. ففي الحديث: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء، وأكثروا من الصدقة، واتركوا التشاحن والتهاجر والتقاطع بينكم وغير ذلك مما هو من أسباب عدم إجابة الدعاء. يا رب هيئ لنا من أمرنا رشدا، واجعل معونتك الحسنى لنا مددا، ولا تكلنا إلى تدبير أنفسنا، فالنفس تعجز عن إصلاح ما فسدا. نعوذ بالله من الخذلان، ونستغفره من الزلل والخطأ والعصيان، فاستغفروه وتوبوا إليه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه وخليله، وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إلهنا إن لك نسمات لطف إذا هبت على مريض غفلة شفته، وإن لك نفحات عطف إذا توجهت إلى أسير هوى أطلقته، وإن لك عنايات إذا لحظت غريقا في بحر الضلال أنقذته، وإن لك سعادات إذا أخذت بيد شقي أسعدته، وإن لك لطائف كرم إذا شملت عاصيا أصلحته. إلهنا إن كنت لا ترحم إلا المجتهدين فمن للمقصرين، وإن كنت لا تقبل إلا المخلصين فمن للمخطئين، وإن كنت لا تكرم إلا المحسنين فمن للمسيئين. فما أعظم حسرتنا وما أشد مصيبتنا إن لم تغفر لنا. شرقت مرارة وبكيت جمرا على فقد لأيام خوالي، لأيام بها الخيرات طرا، بها آباؤنا حازوا المعالي، ونالوا من ذرى العلياء شأوا، فصاروا في التدين خير آلي، وكانوا كلما استسقوا لجدب سقاهم ربهم إثر ابتهال، فأضحوا شامة من بعد تيه وعموا بالصفا كل الفعال. كبير القوم لا يؤذي صغيرا، وجل الناس للقرآن تالي، وأفقرهم تعففه شعار، وأغنى القوم لا يشقى بمالي. وكانوا عن حمى ديني حماة، وقد ضربوا لنا خير المثال، فصرنا بعدهم قوما وحوشا تناوش بعضنا بعض اللقال، فأرقنا بمرقدنا ذنوب، ونخشى أن نرد إلى سفال، ونلقى قحطنا في كل عام، فما بال الملا فينا وبالي، فإن الله ذو أخذ وبيل شديد ربنا عند المحال. فآه ثم آه ثم آه لأزمان مضت مثل الخيال، ألا قوموا فندعو اليوم ربا رحيما محسنا برا بفالي، ونبدأ في الدعاء بالحمد إنا لنحمد بالغدو والآصال. إلهي إن في الأمطار شحا ونزرا لا يدانيه مقالي، وإن الأرض تشكو اليوم جدبا وتشكو غور ذا الماء الزلال، فأمست في رباع القوم قفرا وعظما بين أنياب السعالي، وماتت من بهائمنا ألوف لأن السعر في الأعلاف غالي، وأقبلت الديار على بلاء
لعام من صدى الأمطار خالي. إلهي ليس للأنعام عشب لترعى في حواشيه الجزال، ولا نبت يباس في ثراها، ولا كلأ يرام على الجبال. فأمست بعد طاوية بطونا وباركة بلا شد العقال، وصار الطير لا يلوي نزولا، فلا ماء يرام إلى بلال. أغثنا يا إله الكون، أغثنا يا إله الكون، إنا عبيد نبتغي حسن النوال، وإن بنا من اللأواء جهدا، وإنك عالم عن كل حال. فلا تمنع بذنب القوم قطرا، ولا تمنع عبادك من سجال. ألا رباه أرسلها رياحا تقل بها من السحب الثقال، وسقها رحمة في أرض قفر تباكت طول أيام عضال. ألا غيثا مغيثا يا إلهي، وسحا نافعا يا ذا الجلال. هنيئا في ثناياه مريئا، مغيثا أو مريعا في الكمال. وأغدقه وأطبقه وجلل مواقع قطره بين التلال، لتحيي بلدة ميتا تعالت بها أصوات من بالقحط بالي، وتسقيه أناسيا كثيرا وأنعاما غدت دون احتمال. فصب الماء في الآكام صبا، وأنبت زرعنا فوق الرمال، وأحيي الأرض بالخيرات دوما لتلزم قطرنا مثل الظلال، وتبلغ فرحة الإمطار دورا مزملة بأنات العيال، فيشهد كل ملهوف غياثا بزخات كحبات اللآلي. ألا إنا دعوناك اضطرارا، وأنت لدعوة المضطر والي. وإنا قد رفعناها أكفا، فلا تردد أكفا للسؤال. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك باسمك الأعظم الذي إذا سئلت به أعطيت، وإذا دعيت به أجبت، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الطول والإنعام، يا حي يا قيوم، يا مجيب دعوة المضطرين، يا كاشف كرب المكروبين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. إلهنا ما عصيناك جهلا بعقابك ولا استخفافا بنظرك، إلهنا ما عصيناك جهلا بعقابك ولا استخفافا بنظرك، ولكن سولت لنا أنفسنا الضعيفة. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا، فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم اسقنا الغيث، اللهم باسمك الأعز الأجل الأكرم، اللهم اسقنا الغيث، اللهم باسمك الأعز الأجل الأكرم، اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إن بنا وبالبلاد والبهائم من اللأواء والضيق والضنك ما لا يشكى إلا إليك، يا فارج الهم، يا كاشف الغم، يا مجيب دعوة المضطر، يا رحمن يا رحيم. اللهم أنزل علينا رحماتك، اللهم أنزل علينا رحماتك، اللهم أنزل علينا من بركات السماء، اللهم أنبت لنا من خيرات الأرض، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أكرم الأكرمين، يا رب العالمين، يا غياث المستغيثين، يا غياث المستغيثين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا ولا بما فعل السفهاء منا. اللهم لا تحرم عنا فضلك ورحمتك، اللهم لا تحرم عنا خيرك وبركتك، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم ضعفنا، اللهم ارحم ضعفنا واجبر كسرنا،
اللهم ارحم ضعفنا واجبر كسرنا، اللهم أغث لهفتنا، اللهم أغث لهفتنا، اللهم أغث لهفتنا. اللهم هذه نواصينا الخاطئة بين يديك، اللهم هذه نواصينا الخاطئة بين يديك، وهذه أيدينا ممتدة إليك يا أرحم الراحمين. اللهم يا ربنا لا تخيب رجاءنا فيك، نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.